الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. رمضان يربينا على المراقبة لله تبارك وتعالى في رمضان وفي غير رمضان، ولذلك رمضان نتربى فيه على مراقبة الله سبحانه وتعالى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم له، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصوم. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي. إذن هذه الأمور والمفطرات تركها المسلم طاعة لله سبحانه وتعالى، مراقبا لله عز وجل. ويقول الله سبحانه وتعالى في هذا الحديث: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. لماذا؟ لأنه كما يقول العلماء أن الصوم عبادة السر، فنحن نعبد الله سبحانه وتعالى بهذه العبادة ونراقبه جل في علاه، وإلا فباستطاعة الإنسان أن يفطر في مكان لا يراه فيه أحد، ولكنه لا يدخل إلى جوفه ولو قطرة ماء. لماذا؟ لأنه يعلم أن الله سبحانه وتعالى يراه ويراقبه. ولذلك نتعلم في رمضان مراقبة الله سبحانه وتعالى، لنستمر بعد رمضان نراقب الله عز وجل في كل أعمالنا وفي كل أحوالنا، كنا مع الناس أو لوحدنا نراقب الله سبحانه وتعالى، لأن الذي يرانا في رمضان ونحن صائمون يراقبنا سبحانه وتعالى بعد رمضان. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم التقوى والإيمان والمراقبة لله تبارك وتعالى.